واش ما راهاش هنا؟ ما من قبيلة وانا ندق والو. لا ما راهاش هنا، راه ودت قبيلة مع العصر، مشات عند اختي زبيده، قالت لك باش غدا بكري تفيق تمشي تخدم دوك الورق ديال l'AMO. ايوا والساروت واش خلاتو لك ولا لا؟ واش نبقى انا ديما ننقز بالسطح؟ الساروت راه عندي. ودخل دخل بعدا تشرب واحد الكاس ديال اتاي راه واجد. لا ما نشرب لا اتاي لا والو. قولي لي ما عندكش تما واحد 400 دروس اللي فيها لي؟ لا ما عنديش، كانت عندي واحد 3000 فرنك صيفطتها مع امها، قلت لها تجيب لي بها شي حوايج. عاودي فوقاش انت لقيت عندك الفلوس؟ هلا لا كاع يكوني معاهم. قولي لي وذاك راجلك ما مخلي والو زعما، لا 20 درهم لا 30 درهم تما، تا فتشي مع صوالح ولا كون نسى شي حاجة. لا والله ما تسيت عليك حتى دورو، الا بغيت تدخل تشرب اتاي دخل، اما الفلوس والله الدرهم الازرق ما راه عندي. اودي واش ندير باتاي؟ واش نمشي نسلق المسهر ديالي ولا راني مقطوع؟ بغيت واحد الباكيه ديال الكارو. ايوا صافي درك من ما كاينش. واخا يلا بلاتي. ايوا صافي استنى نمشي نجيب لك واحد جوج كارويات هاهم تما. اجيبي بعدا واحد 5 ولا 6. واش شنو يديروا لي؟ قولي لي ما هدا الساعة عندك تما بوبيض، مشيت للعشاء ديال الدجاج وتقولي واش لقيت شي بيضة تما. ايوا قلت لك دخل نقليلك. لا ما عندهاش، باعتهم راه بهم باش هودت تدفع دوك الوراق. اودي هاد الدجاج اما نفعوني حتى في حاجة بعدايا. انا راهم يخقيو لي عند الود ما يخليونيش حتى نعس، ها في التالي ما نلقى حتى بيضة. شوفي انتي روحي عند جارتنا زبيده جيبي عليها البرمة والكسكاس، بغيت نفور شوية الخضرة لباك. واخا خالتي راني غادية، استنى يخرج خويا بالدوش نلبس لك السوتو ونمشي. كوني تسمعي الهضرة، قلت لك روحي درك، باك راه قريب يخرج من الخدمة راه فات 5. واخا صافي راني غادية، غير قولي لي واش نقول لها البرمة والكسكاس ديالكم ولا ديالنا؟ حنا بعدا عندنا شي كسكاس، ادير راسك ما تعرفيش وانت الدار والكوزينه تعرفيهم قنت بقنت. اي الله في الساع الكسكاس ديالها او البرمة ديالها. انت شي نهار غادي ترتقي العرق ديال la tension، افهمك ثقيل بزاف. او جيبي معاك حتى واحد الحبة ديال البصله ويلا عندها. خالتي راني نحشم، واش نقول لها عطيني واحد الحبة ديال البصله، عاد راه البارح جبنا عليها واحد الحبة ديال المطيشه. اروح وجه القرد روحي، ما تعصبينيش، قلت لك جيبي عليها حبه بصله سي جيبي عليها حبه بصله. واه حتى انت قنيناتك يحشموا، مشلق ديال بنتها ما تحشمش، اكل مرة تدقدق عليا اعطيني هذيك اعطيني هذيك. يلا روحي قبل ما نهز عندك داك العمود ديال الشطابه نهرسلك على ظهرك. واخا خالتي صافي راني غادية قبل ما تزكي عليا الرجال نسمعو. ها بقي عايشه، ها والله ما نويت نلقاك هنا. عيات فيا بنتي قالت لي جلسي حتى الغدا ويديك من في التريبورتو، قلت لها لا انا نمشي درك نقضي شغلي ونجيك نيشان، ما عنده كلمة. واه والله الا بوجمع حسن بيه ابدا، من يقول الحاجة يديرها. واه هو بقى لي غير هاد النهار، واه هاد النهار، واه ها وخلاني. لو كان قلتيها لولدك راه ما خدام ما ردام غير جالس، هو يتكلف لك بكل شيء، اما ولدي مسكين راه قتلاتو تماره، خدام على زوج ديور قداد ما يقدو. والله الا بدا لو كانوا عنده الولاد نقول الولاد هما اللي راهم ياكلوا. احا واش راكي تمعني عليا ولا؟ انا راني برزقي، انا مرحوم مات او خلاني باش نعيش ونعيش معايا الناس. اواه او داك المرسو ديال الارض اللي ولدك راه يخدمو اما راني نشوف به والو، راه يرمي لي ديك 200 في العام. ايوا شنو دير 200 في العام؟ او داك ولدي اللي تقولي عليه بارد الكتاف، انا ولدي قرا تاعيا او ما لقاش الوظيف. ايوا قال لك انا ما نمشيش نخمس عند عباد الله. او قلت له واه ولدي عندك الحق، حتى انا ما نرضاش تمشي تخدم عند عباد الله، او رزق باك كاين، ابدا خدم غير الارض ديال باك وانا والو. قال لي لا ما خليها لميمون راه شفنيه. ايوا قلت له معليش راه حتى هو كيف خوك. اواه واه الله يكثر خيرك ويرحم والديك. زبيده زبيده واش وجدك اتاي ولا والو؟